أحلى قهوة بالعالم، مناظر تاخذ العقل، شيء بجنن، كأنه عم تشرب قهوة بقصر. وهيك شكل القهوة من برا، بتحس حالك فايت على قصر. بس فتحوا لك الباب وفتت، بتشوف انك انت صرت بغير عصر، عصر الأمراء والملوك. بتضيع بالتفاصيل الذهبية، ذهب كل محل، لوحات على السقوف، شي ما بالعقل. ولحتى يخلوا الأجواء ملوكية أكتر، في دائما عزف بيانو كمان live للعالم اللي هنيك. هو فيها أكتر من قسم، وكل قسم أحلى من التاني. بصراحة ما بقى بتعرف كيف بدك تطلع من هالقصر. كتير انبسطت إني قدرت احتفل بنجاحي وبعيد ميلادي بهيك قصر بياخل عقل. كانت أغلى قهوة شربتها بكل حياتي. بدكم تعرفوا وين؟ القصر هو New York Cafe، وموجودة بمدينة بودابست بهنغاريا. لحتى تحضروا فيديوهات أحلى وأكتر تابعوني ودعموني ب like و comment ونشر.